جيبها هنا. خالي، خالي، بس ما حاسبت، ما حاسبت. وياي دا تحكي؟ ايوه. عمال جديد جديد هذا اليوم جاي بناخذ جمهوري، بناخذ جمهوري. حمال اخوي، شنو السالفة؟ اعتذر، اعتذر حسن، اعتذر ولا ليش اعتذر؟ ما شنو؟ ما احسن. بس اعتذر، خلصنا. شنو السالفة؟ ما حمال حاسب. اخوي. شكو شكو حمادي، شكو؟ شنو صاير؟ احكي حمادي. ما عرفني من الظاهر. مو جديد هذا، ما ابن اخويا سوى جاي لي قهوة، اكيد ما عرفك. على راحتك انت حمادي، على راحتك، على راحتك. اعتذر من عمك ولك، اعتذر وياك، اعتذر زمن، اعتذر، اعتذر من عمك. يلا انسحب وجهي، انسحب وجهي حمادي. هاي الاهانة ما عديها الا بدم. لا يا معود، صدق كذب، سحب وجهي. اعتذر. هذا هم اعتذر بعد، شو تريد؟ جمولي مشت لخاطرك. يلا جمعه.